سلامتنا كبساتلايت تلفزيون إريساتي بتاعكم كبرى سمعتنا نلومي 10 تشعة تحساس كلتشحن إسران حمشتن زدلنا لكم زيناتات السعيبو قربيو فلماقن أرستاتو أب أمريكا حد إرتراو سدتنيا بإيميغريشن أخبرت جمهور انت تحيز كله عرفو بانك نجري إثيوبيا عماويل أجلجلوت نمركب ديجيتالاوي مللي من النت مس حساب بانك خط أساسرو تسويعو جنرال عبد الفتاح البرهان مس مراحة القبطي بزعبة مفتاح قلولا وسودان زتيو أمريكان حبرات إمارات عربن أبقدس النت من رقاء يمن زتين من محضار ترامب قبل على خلطة توسختي ديانو أهقراو بيت فردي قبن اقدا أنبيرو حار إيرتراوي سدتنيا بإيميغريشن أخبرت جمرخن أمريكا أب تحت قيداتي كلهم زموته نسب مزيتها قرب متقاس BBC حبيرو اتي فؤاد سعيد عبد القادر استباهله ودرب عن شدش العمل سدتنيا نلعل شوعة أوارح أب تحت قطر إيميغريشن أخبرت جمرخن ICE دهر المصنح بعسرت 4 تحساس كلتشان إسان حمشتن أب كبابي فريبسبرغ بنسلفانيا أب زركب بيت مأسرتي موشانو ليفالي مسرح فردينا هتصبي كلهم زعرفة اتمنشي تقيسو اتي سدتنيا أب تبيت مأسرتي أب زنبر اللقوان أب أفل بوق أنزا يسمعهم هلا ولحر مقلاتو سرحتنيا تتحكمنا اتمسالت يا ناب كفل حكمنا خوزدو كوانت خالو بهيوت كترفقن أي كالن بوليس جزءات بنسلفانيا مرمار ريسا من محدار كلير فيلدين تنقيموت اتي والكسب نمفلات أب متراي كم زركبو يقلات فؤاد سعيد عبد القادر بعصر تحمشت مقابي شحن شعات 207 شعات أبريال سعود عرب استولد إرتراو زيغا خوينو ناب أمريكا مسكرة بسلاسة ميازيا قلتشان 10 شمونتن كونتات من بريئونا بحقاوي قوام نباري كم زغيرو يقلات مزاقب تقم زحبرو كساب حجي زيقنت أمريكا نمركاب حتو أي أقربا تنيحو النازي سعيبو بسلسة ميازيا قلتشان 4 بيت فر من محدار سمين أوهايو نفؤاد سعيد عبد القادر بمثلالن بسرق جنزب حزبن عسران حدن أوارح السر فريدو اتبيت فردي تغلال علي 10,000 دولار كمستف أيو زقلت بحملة قلتشان 4 دما كابتبيت مأسر توتيو نابت مأخل مصراي مسرح سدتنياتات كمستوسد حبرتا إيميغريشن أخبرت جمرخن يملكت بانك نجري إثيوبيا حساب بانكم مس حقاوي ديجيتال مللي قطري زي تأسسرو عماويل دحلستوس سننا جزية قدب أقلقلوت بانك خرخبو خمزي كولو أتنكيقو اتي بمنقست زونن بانكي بعلت 10 شمونت تحساس كلتشحن إسران حمشتن زوجو مقلتي عماويل نابزخونة جنفر بانك نجري إثيوبيا بمخار 10 شدشت أهزلو قطري حساب فايدة كقربو خمز قبائن إزي لما مس حساب بانكم كتأسسر كمز قبرن قليتو نازي ممرحي زي خبرو عماويل جنزب مقماتن موصعن كمون كال ناي بانكي نقداوي من تفتات ككايدو خمزي كولو ات بانكي افليطو ات بانك ات اتاقبا برابب بدرجو خمز فتصم قليصلو بزي مسرت اب اديس ابابا دريداوان كلل هرن زلو عماويل كاب 10 حدا تحساس كلتشن اسران حمشتن كساب تشعات تطري كلتشن اسران شدشن مسرح متأسسار كزازم تثبيت زقبر كوينو كاب 10 تطري كلتشن اسران شدشن جميرو اقلقلوت بانك نمركاب فايدة مقراب قديتا خونيو اب عبيت خللاو ختماتات زركبا زباو ختماتات ون اب تمساسالي علات كفت سما خمزلون افليطلو اب قند ختما ورداتات زركبو عماويل كساب شمون تلكاتيت حسابهم مس فايدة خت اساسرون كابت الشعة تلكاتيت كلتشان اسران شدوشن بفايدة خت قامون زتحبرو خوينو اب قطر ورداتات من معدار كبابيتات زركبو عماويل دما كساب شمون تميازيا حسابهم كت اساسرون كابت الشعة تميازيا كلتشان اسران شدوشن دما بفايدة خقلقلون جزيه توهيبو مالو ازي سقمتي كاب هاجراوي بانك إثيوبيا استوها بممرح سعيبو استوسد مخانو زحبر بانك نجري إثيوبيا عماويل مزنبع قلقلوت نمكن خالن تمسرح بقلطف كزازمون حسابهم من محلاو أقباب مزقبا بتنكا كتاتلون التحساسيبو اتي بانك اتي سقمتي تتان من محياش متلال من كاي اب ملا هاجر وهود ديجيتالاوي فاينانساوي سرعات نمفتار نزعل لما مخانو قليصو بريزيدنت الأولوي بايتو سودانن أزاز سراويت منقستن جنرال عبد الفتاح البرهانون بكايرو بممراح مسمراح تقبسي بزعبة مفتاح قلولا وسودانن زباوي معبالتات كمز تزرارب أقراوين مع كناسينا أقالحن
أبز حالفة معالتاتنا بكتما رياض بمبصاح مسمراحتي نقصنا السعود عربا أمريكان سزاربا جنرال عبد الفتاح البرهان أبتي تمالا عسرت شمونت تحساس قلت شحن إسران حموشان مس بريزيدنت قبطي عبد الفتاح السيسي زكايدو ركب أبدحنات ما يتفاسس نيلون كم استزاربو سودان تريبيون زرقو حوت أبصاب يملكت كلتيام وقنات أب قداي سماوي نيل زوسد بيناوي السقومتتات كم زي قبلو أسميروم ቤት ጽሕፈት ፕሬዚደንት አልሲሲ ድሕሪ ዝርርብ ኣብ ዘውፅኦ ጋዜጣዊ መግለፂ ግብፂ ኣብ ሓድነትን ጸጥታን ሱዳን ተሪር መርገፂ ከም ዘለዋን ነቲ ብፕሬዚደንት ዶናልድ ትራምፕ ዝቐረበ እማመ ሰላም ከም ትድግፍን ኣመልኪቱ እቲ መግለፂ ራእይ ፕሬዚደንት ዶናልድ ትራምፕ ምርግጋእ ጸጥታን ሰላምን ሱዳን ንምውሓስ ዝዓለመ ምዃኑ እውን ኣነፂሩ ግብፂ ምስ ጉዳይ ጸጥታ ሱዳን ብዝተኣሳሰረ ሱዳን ንምብታን ግዝኣታዊ ሓድነታ ንምድኻም ወይ እውን ጎናዊ ኣመሓደርቲ ንምቋም ዝግበር ዝኾነ ይኹን ፈተነ ንሃገራዊ ድሕነት ግብፂ ብቐጥታ ኣብ ሓደጋ ዘእቱ ስለ ዝኾነ ከምዚ ዓይነት ሃቐነታት ብሻላ ዘይረአ ቀይሕ መስመር ከም ዝኾነ ኣፍሊጣ ትካላት መንግስቲ ሱዳን ክዕቀቡ ከም ዘለዎም ዝፀውዐ አልሲሲ እዞም ቀያሕቲ መስመራት እንተተጣሒሶም ግብፂ ብመሰረት ኣህጉራዊ ሕግን ምስ ሱዳን ዝተገብረ ክልተ ኣዊ ስምምዕ ምክልኻልን ወተሃደራዊ ስጉምትታት ሓዊሱ ኩሉ ኣድላይ ስጉምትታት ናይ ምውሳድ መሰላ ዝተሓለወ ምዃኑ ኣጠንቂቑ منستري قديات وصاي أمريكا ماركو روبيو مس منستر قديات وصاي حبرات إمارات عرب الشيخ عبد الله بن زايد آل نهيان بتليفون أبز قبر وزير الربع من رجاء يمن نزباوت تا أزيو أقدس مخانو خمس ترادرو منستري قديات وصاي أمريكا بعصر تشمون تحساس قليتو نساتهم أبزتهم زباويان أهجراويان مشاركتي كتسالي موهاد مقبار قلولاوي يمن زلاقي بوليتيكاوي فتح كركب حجاز مخانو أسميروم بتوسخي أم حلاو سيفيلاتن من رقاقات سبعة وتبتصحنتن كم أول نتبع عالم درجة تفلات نزلوا من قست يمن من قستاوي تكالات أب مملاسن أم الله هاقر الأولى أم من رقاقات كتحقا زوتر اليوم بخالق وقن لأوقات روسيان إيران أب سعودي عرب بزعباق الأولى ويمن معبالتات كيح بحر ذات يوم الأخ روسيا كدروفو مس أب سعود عرب زركب إيراناوي مزنقو بمرخاب بزعبا أب يمن زر أزلو أولوي معبلاتات سفح زباو خلطات دحر مزتاي نتي أب يمن زغتسل زلو تهدراون بوليتيكاون قلولاون مفتاح زتن منغونينتن أقداس مخانو تردالي من محدار بريزيدنت أمريكا دونالد ترامب قبل على خلته توسختي ديانو أهجراوي بيت فرد جبن أنصار إسرائيل زغرب خسي تساتفو غيرهم بزبل مغنيات أجدا بمقبار ناتي واشنطن أنصار إتي بيت فرد خفتات توتس أنحت نايتسقط خوينات أعبي والله أب حدار قلت شعن إسرائيل 4 ديانو أهجراوي بيت فردي ICC نقدم منستر إسرائيل بنيامين نتنياهو حلافي مكل خال إسرائيل نبر يقافو غالانتن أب وان قجت قازا قبنات كيناتن قبنات أنصار سبعونتن فتسيمون بزبل كسي ناي ما سرت تئزاز أو تقلوميو من محدار ترامب زاقيت أب لعلة الشعات ديانون أخبر تحقي ICC إقدا أمبيرو الله ICC أب لعلة مراحة إسرائيل زغربو خسين تزيا قواريتو نتبيت فردي بملوخ أقدو مخانون أفراريح الله إذا سقومتين سرحيتات تتكال زقود مخانو يأمن واشنطن قبل علتي بيت فردي زغربتو خالد طلبات نتي اقدموا اب افغانستان بزتوسده تكبارات قبل علي وتهدراو امريكا زكاير زنبر مرمرا بوقع خو قارص اب لعلي ترامبن على وسب سلطانون كسن خي مسرات نمرغاص حتو خم زغربت حدب على سلطان من محدار ترامب زحلف سمون رويترز غليصو منبارو زذكريو منستري قديات وصاي أمريكا ماركو روبيو أبزهابو مغلطي ICC إسرائيل علامة أبز قبر بوليتيكاوي تكبارات موفارقة إلو إذا دما نخلنا الهاجرات حدقنيا قد ما خلنا تزفتريو إلو ICC نلولاونت أمريكان إسرائيل زتحس سلطان بزي قبو أمتقام أين تصورن يناخب الروبيو وسيخو مغلاتو تفليتو أب مجمر تناي زعامات من محدار أمريكا نخالوت شدوش تديانون عقاب حقي اتبيت فردي كريم كانن كلت مكتلاتون اقدا أغميتو نيرو اتوم سقوم تتات اتوم ديانون اب أمريكا خقشو ويابقو زخون نبرت نخي قزقو زخلكل اقدايو ICC بتحدش زور اقدا خمس حزنن ازد ما اب زعامات رابعي زور سقوم تمخانون قليتو
እዚ እገዳ አንጻር ናጽነት ዘሻራዊ ትካል ዳንነት ዝፍጸም ቁሉዕ መጥቃዕትዩ ክብል ኣብ ዘውፅኦ መግለጺ ሓቢሩ እቲ ስጉምትታት ነቲ ኣህጉራዊ ሕጊ ስርዓት ኣብ ሓደጋ ከም ዘእቱ ኣረጋጊጹ። ኣሜሪካን እስራኤልን ኣባላት አይሲሲ ኣይኮናን። አይሲሲ ኩለን ኣባላት ኤውሮፓዊ ሕብረት ዝርከበአን 125 ኣባላት ሃገራት ዘለዎ ቀዋሚ ቤት ፍርዲ ገበናት ኩናት ዓለም ኮይኑ ኣሜሪካ፣ ቻይናን ሩስያን ዝኣመሰላ ሓያላት ሃገራት ግን ኣባላት ኣይኮናን። ክቡራት ተኸታተልትና ነዚ ሰዓት ዘደለናልኩም ዜናታት ኣብ ዝንዛዝም ኣብ ቀጻሊ ብኻልእ ትሕዝቶ ክሳብ ንራኸብ ሰሰናዩ ንምነየልኩም።